حكومة خايت بالسيباها ولا ما شوف، كان بالسيباها قول لنا، كان ماكش مسيبتها قول لنا. مش الزتله، مش الزتله، البوسه مش سايباها ولا؟ قلنا يا حكومه، رانا قلنا لك شد القناصه مش شد البواسه. هذا شيء يهبل راهو بالحق. شي شنو جابوك على بوسه بالله؟ ولا ايش عندك انت؟ والله الحمد لله انا bon، شدوني على اربع بوسات في العفو، طيحوا لي زوج بوستين. يا زين بالله يا زين، باش تمشي تو تشوف على شنو انت؟ على روح، على روح عدم سماع الدعوه. وانت بوستها بوستها، شو ماك شهرين؟ تفضل، هذاك هو تو وين وصلنا، هذا وين وصل. انت على شنو جابوك؟ والله انا على المسك والاستهلاك. اي وانت بوس وتعنيق. ما شوف القضايا كيفاش تولي مان. هو بيناتنا راهو خير كي نحيتو، انا ارتحت. مثلا المدام ما عادش تقول لي بوسني، تقول لي بوسني، تقول لي حاجتين ما تجبدهمش، البوس والمصروف. ما كانش انسى راهو شيء. بالله نحب نسألك يا حكومه، بالله كان تسوى كان بوس واحدة امريكانيه، تحط bon انا باش تحطي في الحبس في الحاس، اي والامريكانيه باش تحطيها في الحبس؟ راهي امريكانيه، راهي مش لعب. ولا ثلاثة مع بعضهم شدوهم يبوسوا في ثلاثة مع بعضهم، شو تسميه؟ تكوين عصابة. يزيو بالله يزيو، رجعوا هي هيبة الحبس، راهو الحبس بقدره، راه مش لاعب مش فدلك، ماشي معناتها بحاث تلقاه بطوله بطوله ويرحي في الدخان وماشي جاي بوستها ولا بوستها ولا شو هكا معناتها هكا. معناتها ندخل مع صاحبتي القهوة، نقعد انا من هنا ونحط هي في coin من غادي، نعيط لل serveur بالله يشوف المدام هذيك راهي تبعتني شو اش تشرب، نبدا نرمي لها في البوس. هي حقها تو الزتله كي تتكيفها ما تتشد عليه، وكي تبعثها تتشد عليه، يبعثوك مش اي. والبوسه كي تبعث اش تتعد؟ قذف البوس في الطريق العام. والله باهي هذيك. اي وكي تبعث message هكا مكتوب فيه bisou، ارسال البوس خلسة. والله نرجع لكلام شكسبير، اعطيني بوسا نعطيك شعبا عظيما. تحية محمد العربي.